1863 كانت بداية واحد اللعبة اللي غيرت مجرى التاريخ. في هذه الحلقة غادي نعرفوا التاريخ كامل ديال كرة القدم من الأخر. قبل آلاف السنين فكانت واحد الخطوات او الهمسات اللي كتوحي لنا بان واحد اللعبة جاية، حيت انه الناس كانوا كيجريو واحد الكره جلدية، كلشي كان كيضرب، ولكن للاسف ما كانوش داك الوقت قوانين، فكانت بزاف ديال الاصابات. الانسان اللي دخل باش يجربها ويتبعها فكياكل الطق، حيت كلشي تابعها وكلشي كيضرب الاخر. الى جاءت في واحد الليلة في 1863 بالضبط، في واحد الحانه شبه مظلمة واللي سميتها فريماسونز تافرون، تجمعوا فيها واحد الشباب واللي قرروا باش يعطوا واحد الانطلاقة لكرة القدم، بحيث تسطروا على قوانين، كتبوا واحد القوانين كيفاش كل فرقه شحال خاص يكون فيها كلشي هادشي. ومن تما بدات بداية ديال احسن لعبه لحد الان اللي المشاهدات ديالها دائما في كل كاس العالم او في كل الرياضات، فديما هي ال top واحد، كتفوق على جميع الرياضات من ناحية المشاهدات، من ناحية العائد المادي، من ناحية كلشي. هاد الرياضة اللي تحولت من واحد الحانه صغيرة لواحد الحاجة اللي العالم كامل في كل الازقه وفي كل حي كاينين كيلعبوا كره. عزيزي المشاهد، واش انت كنتي عارف هاد المعلومات اللي ذكرت في هاد الحلقة ولا لا؟ كنبغيك بانك دير لي واحد like follow كنبعك. السلام.